سلام حبيباتي، مساء الخير عليكم، صحة غداكم كامل. البنات بارطاجيو شوية ال live يطلع. البنات شوي partage، واللي ما لحقتش بال live كالعادة راني نخليه في la page. ندى ابدي باللي قلت حتى يطلع شوي اللي قلت لك خليها من الاخر. هاي البنات نبداو مع اول موديل. شوفوا كاينه هذه السواغي اللي راكم تشوفوا فيها، هذه موديل جديد. شوفوا هذه فيها les tailles تلبس 38 40 42 44 46، ممكن تلبس 48. كاين البنات ثاني هذا الموديل، هذا الموديل راهو يلبس من تحت جاي évasé، يعني وحده 50 يلبسها normal. هذا يلبس من 40 48 حتى ل 50، يعني لازم تجيو تقيسو وتشوفو. صاي نتا كاين البنات ثاني هذا الموديل، هذا ثاني روعة في اللبسة تاعو، باقي les tailles. هذا باقية 48 la taille، و la taille الاخرى فاطمة قداه؟ هذه يعني تلبس 46 48، والاخرى تلبس 42 44، يعني باقي les tailles 42 44 46 حتى ل 48. في لبستو هايل. دوك نوري لكم les manteaux، بديت لكم شوي مع السواري حتى يطلع شوية ال live. ساينات كاين البنات ثاني هذه la robe متوفرة في اللون ال vert، هذه فيها les tailles تلبس من 40 حتى ل 46 46 48، تلبس من 40 حتى ل 46 48. ثاني باهيه بزاف في لبستها. سعينا كاين البنات ثاني هذا الموديل حطيته لكم في story شفتوه. هذا les tailles تاعو من 38 يلبس حتى ل 46، من 38 حتى ل 46. ثاني في لبستو هايل. ساينا كاين ثاني البنات هذا الموديل، ثاني موديل جديد تحفة في اللبسه تاعو، جاي فيه la fente من تحت، شوفوها اي ما تبانش بصح كي تلبس يبان. الين اي حاجة عجبتك ديري capture ابعثي لي نعطيك ال prix. دوريها ندى. شوفوا البنات الظهر تاعها هذه تحفة، شوفوا ظهرها كيفاه جاي. هايلة هذه بزاف في اللبسه. هذه راهي فيها les tailles من 40 حتى ل 46 huit تلبس. ça y est البنات اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي كيما مالفين في الميسنجر، اللي ما répond يتش عليها تعاود ت insister تبعث. البنات هذه شفتوها هذا وين في المانكا، شوفوا تحفة même في لبستها هايلة بزاف. ساينة كاين البنات ثاني هذا الموديل دخل جديد، شوفوه ثاني ان شاء الله نحطو لكم البوس باه يبان لكم. هذا يلبس من 38 حتى ل 46، من 38 حتى ل 46. ça y est هذا الموديل بقي حبه واحدة في هذه la couleur في ال noir، تلبس 42 44، باقية حبه واحدة تلبس 42 44. ça y est كاين البنات ثاني هذه ال doudoune ثاني حطيتها لكم، هذه راهي فيها les tailles من 40 حتى ل 52، يعني 40 42 44 46 48 50 52 فيها les tailles. ثاني روعة هايلة بزاف. خلاص نضع البنات اللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page. كاين البنات ثاني هذه ال doudoune، شوفوا في ال vert بقات 46 48، في ال bleu كاينه 42 44 46. ça y est كاين البنات ثاني هذا ال manteau شفتوه حطيتو لكم روعه، اناقة في اللبسه تاعو هايل. شوفوا جاي طقمكار. هذا البنات les tailles 40 42 44 46. ça y est كاين البنات هذا ثاني في شانيل في ال marron. هذا باقي les tailles 42 44 46، ممكن يلبس حتى ل 48. ça y est نتا قلبولك النافه. كاين ثاني في شانيل، شوفوه noir في ال noir البنات، noir في ال noir فيه les tailles من 40 حتى ل 54 لا 52 بقات. المهم فيه les tailles هذا. ça y est. كاين ثاني هذا gilet Chanel، راهو عاود دخل في ال noir. ساي ماذا؟ جايبت له كليبسي. كاين ثاني البنات في Louis Vuitton، دخل موديل جديد هذا كيما شانيل وهو في Louis Vuitton، دخل في ال noir. c'était la couleur هاتي مع بعضها. البنات تدعولي، راني مريضة شوية la grippe. شوفوا ثاني فيه deux couleurs هذو وال noir، هذه جاية شغل في ال gris clair، واحد la couleur ثاني حلوة، وفي ال marron وكاين في ال noir. ساي ندى. اللي عجبتها حاجة دير capture تبعث لي. كاين ثاني البنات هذه la tenue 3 pièces، ال pantalon وال pull وال gilet. هذه فيها les tailles تلبس 44 46 48 حتى ل 50، 3 pièces هذه. ساينات. كاين ثاني هذه la tenue في شانيل، ثاني تلبس grande taille 46 48 50 حتى ل 52 تلبس. ساي كاين ثاني البنات هذه la tenue جاية في البيج، هذه les tailles تاعها standard، يعني تلبس من 40 حتى ل 48 تلبس. ساي كاين البنات ثاني هذه la tenue ثاني standard، بصح ثاني تلبس من 42، هذه تلبس حتى ل 48 50، تلبس حتى ل 48. ساينة. كاين البنات ثاني هذا الحجاب خلاص وعاود دخلته، بزاف اللي وصاوني عليه. هذا راهو فيه les tailles 44 حتى ل 50، لبس يعني من 42 حتى ل 50 les tailles تاوعو. ساين هذا. كاين ثاني هذه la robe جاية évasée، ثاني هايلة في لبستها. شوفوا ال tissu تاعها كيفاه جاي. هذه تلبس من 36 حتى ل 44، les tailles تاعها من 36 حتى ل 44. ساي كاين البنات ثاني هذه gilet ماهيش خشينه بزاف، مليحة برك، جاية style عباية style gilet طويلة هايلة ثاني كي تتلبس هايلة. هذه تلبس من 42 حتى ل 50، من 42 حتى ل 50. دوري هنا شوفوا ها ساي. عليكم السلام. روحي لهذا. كاين ثاني البنات هذا الموديل 4 ثاني، هذا les tailles بقاو 42، 46، 48، 42، 46، 48. ça y est، كاين ثاني هذا الموديل في الجلابة دخل جديد، هذا يلبس 40، 42، 44، 40، 42، 44. دوري هنا، شوفوا البنات، 40، 42، 44 les tailles تاعها. ça y est، كاين البنات ثاني هذا الحجاب راهو عاود دخل، ولا يتواجد من فضلك، رانا في الصيف. هذا les tailles 46، 48، 44، 46، 48، 50. في les tailles من 44 ل 50. ça y est، كاين ثاني البنات هذه العباية فيها les tailles 40، 42، 44 حتى ل 46. ça y est، هذه عباية هاي deux pièces، راهي في ال bordeaux، noir و bordeaux. كاين ثاني البنات هذا البرنوس، شتوني لبساتو حطاتو لكم. ça y est نتا. البنات هذه هي السلعة اليوم اللي وريتها لكم في ال live. كاين ثاني هذا الموديل نسيناه، هذا يلبس 48، 50، 52 حتى ل 54، يلبس من 48 حتى ل 54، يلبس من 46 حتى ل 54 les tailles تاعو. survêt Gucci. كاين البنات ها في الجوتشي. ندير لكم دورة شوفوا. البنات دوك نخليكم. كاين ثاني هذه la tenue حطيتها لكم deux pièces. كاين ثاني هذا الحجاب. كاينه la robe هذه شانيل بقات la taille تلبس 42، 44 في شانيل. كاين هذا ثاني ensemble 4 pièces. كاينين ثاني les robes هذو. كاينه البنات هذه الجلابه ثاني. البنات دوك نخليكم. اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي. مرحبا بكم كامل.